يلا بسم الله، تفضلوا وياي. هذا تشريب عراقي، ما اعرف شو اللحم، يخبل. شوية بصل، هاي من بصرة، طيبة حيل. شوية خبز، خبز ذاب حيل، اللحم ذايب حيل، هاي ذا حيل. خبز. هذا الأكل العراقي، وهاي اللقمة، هاي اللقمة هيجي هيجي تكون لازم. طيب والله حيل. وهذا الطرش العنبة اللي سويته هسه. حيل طيب. بصل، ما يحب البصل، طيب حلو يتشرب البصل. هذا ثريد، طبعا العراقيين أهم شي عندهم الثريد. ها شوي لحم، نشوف هاي اللقمة شلون شكلها، شوفوها. طيبة حيل. تمن أبو الشعرية، قولوا لي بالتعليقات شكله حلو طيب، بس هذا طيب طيب بالنسبة لي لأن أنا ذقته حيل طيب. تفضلوا ويانا.